هو أنت فاكر نفسك جامد لما تشيل وتتحمل؟ فاكر كده إنك بتعمل الصح؟ لأ يا معلم، ده أنت هيجي عليك يوم وهتلاقي نفسك في صندوق والصندوق ده مرمي في نص البحر، والمفتاح بتاع الصندوق ده ضايع من أساسه. مفيش حد هيكمل معاك في الدنيا ديت غير نفسك، لا صاحب ولا حبيب ولا أي حد ولا حتى عيلتك، كله هيبعد. إنما أنت بقى اللي هتصحى من النوم تشوف وشك في المراية وتنام مع دماغك المتكهربة. يبقى أنت كده بتعمل في نفسك إيه؟ أنت بتستعبط، بتحط نفسك في المفرمة. أنت فاكر لما تتحمل الكلام الجارح وقلة التقدير كده أنت بقى كبرت وبقيت راجل؟ أنت كده بتستهبل يا معلم. اللي يقول لك كمل ده كل الناس بتعدي بنفس ظروفك ديت وبتكمل. رد عليه وقول له هو انت شايفني فرخه مشويه ولا انسان قدامك؟ مش كل حاجه بتعدي ولا كل حاجه بيتسكت عليها. فاكر اليوم اللي انت صحيت فيه وما كنتش طايق فيه نفسك ومش فاهم انت مخنوق ليه؟ اهو انت يا معلم عمال بتكبس في مشاعرك والمواقف وتحط كل حاجه جواك، وكل ما بتتوجع بتقول مش وقته. طيب هو امتى وقته؟ لما اقعد اعيط لوحدي مثلا هو ده وقته؟ ولا لما اقعد اضحك في وشك واخش انا لوحدي اقعد اعيط؟ اسمعني بقى، نفسك ديت مش مخزن خردة ولا سلة زبالة للناس. لا والله دي اغلى من كده بكتير. ديت لو راحت محدش هيرجعها لك. انت عارف علبة المناديل الصغيرة اللي بتتحط في الجيب ديت وبيتسحب منها منديل وقت الزنقة وبعد كده بيترمى في الزبالة؟ لو لقيت بقى نفسك عامل زي علبة المناديل ديت، امشي. امشي حتى لو هتمشي على ركبك. الناس بتحب اللي يقول لها اه وحاضر، بس عمرهم ما حبوا اللي قال لهم لا، رغم انه اكتر واحد بيحترم نفسه. متصدقش اللي يقول لك اصبر الحلو جاي. اه ممكن يكون الحلو جاي في الطريق، بس ساعتها انت هتكون اتحرقت. عارف لما تسيب الاكل على النار وتقول شوية كده على ما يستوى وبعد كده يتحرق؟ أو زيك كده بالظبط، لو سبت نفسك في السخونية هتنفجر في وشك. انت عارف يا ابو حميد في خرافة احنا بنعيش عليها ان الكتمان قوة. لا يا معلم، ده الكتمان ده كتم نفس، وكل ما تكتم كل ما بتخسر حتة من نفسك. طيب يعني ايه؟ يعني كل مرة اتضايقت وسكت كنت بتموت حتة من روحك. هتيجي مرة كده وتبص لنفسك وتقول أنا كنت فين وضيعت نفسي كده ليه؟ وهتكتشف إن أنت أكتر واحد بيكره نفسه من كتر ما ظلمتها. أو ده برضو اليوم اللي نفسك هتيجي تقولك أنا ماليش في اللي أنت بتعمله ده، أنا عايز أسيبك وأمشي. أرجوك، أرجوك كمان مرة ما تكونش الواحد اللي بيشحت اهتمام من الناس. ما تبقاش كل شوية تبعت رسالة وتقول أنت كويس أنت عامل إيه وهو أصلا مش فارق له. ما تبقاش اللي بيحط قلبه تحت رجل اللي قدامه، واللي قدامه ده للأسف ما يستاهلش. افرض كده إن نفسك اللي جواك ديت واحد قاعد قدامك وبيكلمك وبتكلمه، هتقدر تبص في عينه وتقول له أنا آسف أنا استحملت وأنت استحملت كتير؟ فكر كده لو حد صاحبك عمل فيك نفس اللي أنت بتعمله في نفسك، كنت هتسامحه؟ طبعا لأ. خد بالك بس أنا مش بقولك كده عشان تبقى نرجسي، لأ خالص، بس خلي ليك قيمة. ما تخليش حد يضحك عليك ويقولك أنت حساس بزيادة. آه يا عم أنا حساس، بس ده مش مبرر يعني إن أنت تدوس عليا. عيط لما تحس بالوجع واتكلم لو اتخنقت. اختفي عن الناس شوية لما تحس اللي انت عايز كده، بس ما تكتمش حاجة جواك، عشان اللي بيكتم ده بيموت بالبطيء. ابني بينك وما بين نفسك علاقة محترمة، علاقة بجد. خليك فخور بنفسك. لو انت بقيت فخور بنفسك، نفسك ديت هتبقى سند ليك. ابعد عن اي حاجة بتقلل منك. ابدأ غير دلوقتي حتى لو 1%. يا ابو حميد، نفسك ديت الحاجة الوحيدة اللي هتكمل معاك لغاية الآخر. لا صاحب ولا حبيب ولا حتى ابنك هيكمل معاك، انت اللي هتكمل مع نفسك. فلو ما احترمتهاش بقى ما تلومش غير نفسك.